وانا كل ما اتكلم مع حد كلمتين يبكي بالدموع. يبكي؟ بقول لك يا ضياء، سيبك بقى ايه من شاهي تماما وركز معايا. انا عايزك تفضفض لي بكل اللي في قلبك. نخش الاوضه دي واحكي، مش هنخرج بقى غير وانت حكي كل حاجه. اتفقنا؟ هو العمر لسه فيه وقت عشان لا لا لا، احنا لسه انت هتقعد تفضفض هنا. هو ده. أخيرا لقيت حد يسمعني. شكرا يا ضياء، شكرا. ولو سمحت بقى ما تقوليش حاجة تانية خالص من هنا لحد ما اموت، اللي هو على حسب كلامك قريب. مش عايزين مني حاجة تاني. لا، روح روح يا ضياء، روح زي ما كل حاجة بتروح، زي الشباب والصحة زي الفرح. شكرا انك عرفتني ان في لون جديد اغمق من الاسود. خليكوا فاكرين كله رايح، كله رايح، كله رايح. الحمد لله متيسر اهي. مالك بقى في ايه؟ شفت الجاحد قال ايه؟